السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في الفيديو الثاني اللي ان شاء الله غادي نكملو على البارتي الثانيه د لا كونستيتيسيون دي سوسيتي انونيم. دونك قلنا في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي كا اكسبسيونيل كي انفلونس ليكريتور دو ليبراسيون. يعني حنا قلنا كاينين واحد ثلاثه د الحالات اللي كيأثروا لنا على ليكريتور د ليبراسيون. الحاله الاولانيه هو لاكسيونير ديليجون او لا اونتيسيبي، يعني هو لاكسيونير اللي كيخلص بالتسبيق. بالنسبه للكا الثانيه كاين عندنا لاكسيونير روتارداتير اللي كيتعطل ما يخلص. وبالنسبه للكا الثالثه لاكسيونير ديفايون، يعني اللي ما كيخلصناش بالمره. وحنا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا غير لاكسيونير ديليجون و لاكسيونير روتارداتير. اذا غادي نبداو بالكا الاولانيه د لاكسيونير ديليجون. بالنسبه للاكسيونير ديليجون غادي نخدمو في ليكزامبل. إذا هنا عندنا في 1/1/2020 le capital de la société à la compta est de 1 million de dirhams entièrement en numéraire libéré par quart يعني 25% à la constitution. إذا وفي 1/4/2020 غادي يقولوا لنا l'assemblée générale ordinaire fait appel au deuxième quart qui devra être libéré après un mois. حنا غادي نختزلو غادي نمشيو مباشرة غادي نبداو بلي زيكريتور د لابيل. بالنسبه للكونستيتيسيون كنا ديجا شفناهم في الفيديو اللي فات ياك، وكنا خدمنا عليهم تمارين. قلنا كاينين لي زابور اون ناتور و لي زابور اون نيميرير. دونك حنا مباشره غادي نمشيو دابا لابيل دو دوزيام كار و ليبراسيون ديالها، لاقاش هاد الحالات هادو كيأثروا لنا في لا ليبراسيون د لي كار اللي غادي يجيو. اذا هنا قالوا لنا tous les associés ont libéré leur quart sauf monsieur X détenteur de 2000 actions de 100 dirhams qui a versé la totalité de son apport. Donc هنايا في الدوزيام كار جهد مسيو اكس عنده هو 2000 سهم في الشركه. باش نحسبوا الثمن ديالو غادي نديو ديك 2000 وغادي نضربوها في 100 درهم. هذا خلص كلشي، يعني في الدوزيام كار بغى يخلص الفلوس اللي عليه كاملين، ما يبقاش يتسنى اكثر ياك. نبداو بالكابيتال. حنا الكابيتال عندنا مليون درهم. اذا هاد مليون غادي نقسموها على 4 غادي تجينا هي 250 الف درهم. وحنا واصلين في الدوزيام كار، يعني عملنا لابيل الدوزيام كار. شنو كندوزو في ليكريتور د لابيل؟ يعني في لا دات 1/4 غادي ندوزو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي اي نون فيرسي، وفي الكريدي اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. هذه هي ليكريتور د لابيل، ما عمرها تبدل سواء التروازيام ولا حتى الكاتريام كار، دائما لابيل نفس ليكريتور. دابا غادي نحسبوا لا بار دو مسيو اكس اللي هاد لاكسيونير اونتيسيبي. هو عنده 2000 اكسيون غنضربوهم في 100 درهم، دونك غادي تجينا هي 200 الف درهم. وكيف ما عملنا الكابيتال قسمناه على 4 حتى لا فالور د هاد لاسوسيي اكس غادي نقسموها على 4 باش تجينا هي 50 الف في كل كار. دونك شنو هو المونطون اللي غادي يكون داخل في لونتيسيباسيون؟ حنا واصلين في الدوزيام كار. دونك في هذه الحاله هذه خصنا نحيدوا له البروميير كار و الدوزيام كار لاقاش هادو خلصوا معانا. هو شنو غادي يزيد علينا؟ حنا واصلين في الدوزيام كار، هو ماشي يزيد التروازيام و الكاتريام كار. هادو هما اللي غادي يكونوا في لونتيسيباسيون. اذا بالنسبه لليكريتور د ليبراسيون اللي غادي دوز 1/5 اللي قالوا لنا من بعد شهر، شنو غادي ندوزو فيها؟ ليكريتور الاولى كنعملوا البنك وكندوزو ليكريتور كنانولي لو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي اي نون فيرسي. هذه هي ليكريتور العاديه د لا ليبراسيون. غير هنا شنو غادي يوقع؟ يعني هنا غادي نانولي هاد المونطون 250 الف درهم، ولكن ولا بد هاد لونتيسيباسيون حتى هي خصنا ندخلوها في ليكريتور د لا ليبراسيون. فين كنسجلوها؟ كنسجلوها في هاد لو كونت اوتر كونت داسوسيي كريديتور. باش من ثمن التروازيام والكاتريام كار اللي هو 50 الف درهم زائد 50 الف درهم اللي التوتال ديالها 100 الف درهم. اذا هنا اللي بقى لنا بالنسبه لا بنك شنو غادي يكون في الثمن د البنك؟ في الثمن د البنك غادي نمشيو نزيدو هاد اوتر كونت داسوسي كريديتور زائد المونطون د الكابيتال اللي هو 250 الف. التوتال ديالو هو اللي غادي نسجلوها في البنك 350 الف درهم. دابا غادي نحاولوا نكملوا على ليكزامبل ديالنا. دونك غادي يقولوا لنا في 20/7/2020 l'Assemblée générale ordinaire fait appel au troisième quart qui devra être libéré après 2 mois.
يعني هنا دابا غادي يهضر لنا على troisième quart. حنا كنعرفوا بلي ليكريتور د لابيل ما عمرها تغير، يعني كندوزو اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي مع اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابولي بالربع د الكابيتال ديالنا اللي هو 250 الف درهم. اذا هنايا لابيل troisième quart. من بعد شهرين غادي توقع لا ليبراسيون. اذا هنايا في 2009 قالوا لنا تو لي اسوسيي اون ليبري لور كار، يعني كلشي جا يخلص. شنو غادي يوقع في ليكريتور د لا ليبراسيون؟ كيف ما كنعرفوا حنا في ليكريتور د ليبراسيون كان انولي هاد لو كونط اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي بنفس الثمن، وخصنا ولا بد ما نعملو عاود لانولاسيون د اوتر كونط داسوسي كريديتور، يعني هذا خاص بديك لاكسيونير اونتيسيبي. ولكن حنا هنايا خصنا انوليو غير troisième quart ماشي troisième و quatrième، لقاش حنا واصلين في troisième quart دونك خصني انوليلو غير لو troisième quart ديالو اللي هو 50,000 درهم. عاد لو سولد غادي نحطوها في البنك اللي غادي يكون الثمن ديالو هو 250,000 ناقص 50,000، دونك غادي تبقى لنا 200,000 درهم. هذا بالنسبه لليبراسيون دو troisième quart. عاود اذا هضروا لنا على الكاتريام كار لابيل غادي ندوزوها بحالها، وعاود في الليبراسيون خصني ولا بد ما نعمل لانولاسيون دو كونط اوتر كونط داسوسي كريديتور بالكاتريام كار ديالها. دونك هاد ليكريتور غادي تبقى تعاود حتى كنكملوا ليكزارسيس كامل. ندوزو دابا للكات الثانيه د لاكسيونير روتارداتير. لاكسيونير روتارداتير هو لاكسيونير اللي كيتعطل ما يخلصنا. دونك غادي نرجعوا ليكزومبل ديالنا، غادي نخليوه هو نفسه. عندنا الكابيتال مليون درهم او نيميرير، بطبيعه الحال غادي تليبيرا بار كار. هنايا في 1/4/2020 l'Assemblée générale ordinaire fait appel au deuxième quart qui devra être libéré après un mois، يعني غادي نشوفو من بعد شهر غادي تكون لا ليبراسيون. هاي دازت شهر في 1/5. tous les associés ont libéré leur quart sauf monsieur Y détenteur de 1000 actions de 100 dirhams qui n'a pas versé son quart. دونك هنايا واحد الشخص مجاش يخلص معنا في ديك لا دات اللي عملتها l'Assemblée générale. دونك شنو غادي يوقع بالنسبه لهاد لاسوسيي Y؟ دونك اول حاجه خصنا نحسبوا له لا بارتي ديالو شحال غادي تكون، اللي هي 1000 اكسيون في 100 درهم غادي تجينا 100,000 درهم. كيف ما كنعملوا الكابيتال كنقسموه على 4، ولا بد حتى هاد 100,000 خصنا نقسموها على 4، دونك غادي تجينا هي 25,000 في كل كار. وحنا فين واصلين؟ دوزيام كار. اذا هاد دوزيام كار ديالو هو اللي هو 25,000 درهم ما غاديش يخلصنا فيه، تعطل ما يخلصنا في هاد 1/5. نشوفو دابا ليكريتور بالنسبه لابيل ولا ليبراسيون شنو غادي يوقع فيها. بالنسبه ل 1/4/2020 ليكريتور د لابيل قلنا ما عمرها تبدل. اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي مع اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابولي. الربع د الكابيتال مليون قسمناه على 4 هو 250,000. دابا في الليبراسيون اللي غادي يوقع الاختلاف، حنا كنا نورمالمون شنو كنعملو؟ البنك مع كان انولي لو كونط اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي وكيكون نفس المونطون د 250,000 درهم. غير هنا واحد الشخص مجاش يخلصني، دونك هاد 250 درهم 250,000 درهم وهداك غادي تجينا ناقصه لا بارتي ديك لاكسيونير روتارداتير Y. اذا بالنسبه للثمن شنو غادي نجيو نعدلو في الثمن؟ 250,000 غادي نحيدو منا الدوزيام كار لاسوسي Y اللي هي 25,000 درهم، دونك غادي تبقى لنا 225,000 درهم. هاد 25,000 اللي نقصناها يعني غادي نشوفو هاد لاسوسي اذا جا يخلصنا من بعد غادي نرجعوها، واذا ما جاش يخلصنا من بعد غادي تعتبر اكسيونير ديفايون. اذا نرجعو ليكزومبل ديالنا، عندنا في 1/6/2020 monsieur Y verse son deuxième quart tardivement avec un intérêt de 12% long et des charges diverses de retard de 800 dirhams. يعني هنا في 1/6 جا هاد لاسوسي Y معطل بشهر وغادي يخلصني في المونطون ديالو اللي هو 25,000 درهم. غير هو خصنا نزيدو نحسبولو لي زانتيغي و لي شارج دو روتار. اذا بالنسبه للجورنال شنو غادي نمشيو نسجلو؟ كنمشيو لا دات ديالنا د 1/6/2020 كنعملو البنك
مع اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي ان انفيرسي ديك البارتي ديالو 25000 درهم. ولا بد ما خصنا نزيدو لي زانتيغي اي برودوي اسيميلي بديك 12% على هاد 25000 درهم. ها هي بالنسبه للكالكول ديالها 25000 في 12%. هو تعطى لمده شهر، لي زاسوسي يخلصوا في 1/5، هو جاي يخلصنا حتى في 1/6. دونك المده اللي تعطل فيها شهر كتجينا هي 250 درهم، زائد ديك لي شارج ديفيرس دو روتار كنعملوهم في لو كونط ترانسفير دو شارج ديكسبلواتاسيون. والتوتال هاد المونطون كامل غادي نزيدوها في البنك ب 26050. هذه هي بالنسبه للكا الثانيه د لاكسيونير روتارداتير. اذا هضروا لنا بالنسبه للتروازيام والكاتريام كار كيبقاو عاديين حتى يقول لك بلي واحد لاسوسي عاود ما جاش يخلص، عاد كنقص الكار ديالو، عاود ملي كيجي يخلصني كنزيد له لي زانتيغي وكنزيد له لي شارج ديكسبلواتاسيون على حساب الروتار. اذا اللي بقى لنا هو لاكسيونير ديفايون. دونك هذا ان شاء الله غادي نوجدو لكم في فيديو جديد، لقاش هذه بارتي جديده ما كناش ديجا شفناها. دونك خصني نعطي لها الوقت ديالها مزيان في الشرح باش تفهم لكم دغيا. وعاد ان شاء الله غادي نخدموا تمارين اللي غادي يكونوا فيهم هاد لي كاب 3 بيهم، لقاش هكذا لي زيكزامان كيجيو مجموعين فيهم لي كاب. وبما انه هاد العام هذا عندكم 2 شابيتر، ولا بد ما غادي يعطيكم او مينيموم 2 كا في ليكزام. دونك تلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، وغادي نخلي لكم عاود التمارين على هاد البارتي تخدموهم وصردوهم لي.